طابت أوقاتكم أعزائي المتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم طبعا يعني حلقة خاصة بما يحصل بأوكرانيا وهذا التهديد الروسي اللي حقيقة يعني أنا أضع إشارات استفهام عديدة عليه. لماذا بهذا التوقيت؟ يعني ما في شيء يستحق هذا التصعيد وهذا التأجيج وحرف الأنظار. يعني حقيقة أنا أشوف أنه في يعني تصعيد مبالغ فيه من كل الأطراف، وكأنه في مايسترو واحد عم يقود كل هاي الجوقة ويعطي إشارة هون صعد ويعطي إشارة هون صعد، ومشان يكتمل المشهد. يعني برأيي أنه لازم ننظر للأمر من أكثر من زاوية، ومشان نقدر نفهم أنه شو ممكن تداعيات. يعني أنا أحاول أنه أرسم على الأقل مسار لهذا المشهد ولوين رايحين. ممكن يعني وجدت أنه في دافع محدد، وأنا هذا اللي أرجحه، أنه هو بعد ما تم تدمير سوريا، تم تدمير العراق، خطف لبنان لصالح حزب الشيطان. يعني هذا هو الحلم الإسرائيلي، أن تجد محيطها أصبح بيد حلفائها ولتنام مطمئنة. فالاستحقاقات ما بعد التدمير، الكل كان يعني يعزف على يعني نغمة إعادة الإعمار. على ما يبدو إعادة الإعمار لسه ما أجى وقتها. فكيف الهروب من هذا الاستحقاق إن كانوا من النظام اللي حاليا جامعة الدول العربية تسعى لإعادته وتلميعه وتأهيله من جديد، وأيضا بالنسبة للروس وكذلك الإيرانيين، بالإضافة إلى أمريكا اللي تربط إعادة الإعمار بتقدم سياسي معين. الآن كيف الهروب من هذا الاستحقاق؟ الكل يريد يتملص من مسألة إعادة الإعمار أو إعادة اللاجئين، لأنه إعادة الإعمار أكيد راح يكون في ضمانات أمنية، في تدخل للأمم المتحدة بشكل قوي، وممكن تحت الفصل السابع. كل هذا العالم غير جاهز وما عنده استعداد ينفق دولار واحد لإعادة الإعمار. إذن لابد من حدث يخطف الأضواء يعني ينسي العالم المأساة السورية، وتصبح المأساة السورية يعني وكأنه حدث يومي عادي تمسحنا على رؤيته. يعني مثل ما يقولون اعتادت العين على رؤية مثل هذه المعاناة. ما عاد العالم مكترث كثير بالمأساة السورية، وغير معني أصلا بالشعب العراقي أو الشعب السوري أو حتى الشعب اللبناني، إن كان يعيش بمستوى يليق بالبشر أو لا. هم معنيين بنهب ثروات العراق وثروات سوريا، هذا هو ديدنهم، وتأمين البيئة الضعيفة المحيطة بإسرائيل كي تنام إسرائيل يعني مرتاحة مطمئنة أنه ما في شيء يقلقها بهذا المحيط العربي. هذا من جهة. طبعا هذا واحد من الاحتمالات، لا يمكن إغفاله، أنه هذا احتمال واحتمال قوي جدا
هو خطف الأضواء بعيدا عن ما حصل ويحصل وبشكل يومي في بلاد الشام والعراق. الآن إذا جينا على المشهد في روسيا، كي تبدو المسرحية، أنا يعني أعتقد أنه حتى هذا التصعيد والعقوبات يعني ممكن يكون جدي وممكن يكون لا. يعني روسيا أصلا عايشة على العقوبات، يعني متعودة على هذا النمط من العلاقات وكأنه مرسوم، إلا مثل ما العقوبات الإيرانية يعني اللي ما قدمت ولا أخرت، وظلت إيران تعيث بالمنطقة وتهدد من الحوثيين إلى لبنان إلى سوريا إلى العراق. يعني ما شفنا هاي العقوبات ردعت إيران ولو للحظة، والآن هي موجودة وعم تفاوض كشخص قوي وكأنه ما في عقوبات أثرت عليها. تفاوض الآن بفيينا على مشروعها النووي. إذن روسيا ما راح تقلق من موضوع العقوبات، وهي معتادة على العيش في ظل عقوبات أمريكية أو عقوبات من الاتحاد الأوروبي، وخاصة أنه هي العقوبات منذ يعني استيلائها على جزيرة القرم، يعني عام 2014 مو من بعيد. حتى رسالة جو بايدن الرئيس الأمريكي أو رسالة أوروبا أنه يعني أقصى ما ممكن إحنا نطبقه ضدك يا بوتين هو العقوبات الاقتصادية، بما معناه أنه خذ راحتك، هي بدك تاخذ أوكرانيا خذها. هذا اللي أنا استوقفني اجتماعه لما جمع مجلس الأمن القومي الروسي للاتحاد الروسي، وبشكل مسرحي كل واحد حسب مسؤولياته يدلي بدلوه وهو عم يتسمع. وحتى هذا المقطع المتعلق برئيس جهاز الاستخبارات انه احرجه واكد عليه انه انت مع الاعتراف بالانفصاليين بدولتين والله حتى ما ينحفظ اسمائهم الدونيتسك واللوغانسك، يعني هاي المقاطعتين الانفصاليتين انه بدنا نعترف بها. يعني فأنت لازم تقول تعترف ولا عندك تقترح الاعتراف، يعني حدد كلامك بالضبط وكأنه أول مرة يلتقي فيه. يعني مو أنه والله قاعدين باجتماعات مغلقة لساعات طويلة عم يرسموا الخطط والمواقف واستراتيجيات الدول الأخرى والخطة ألف والخطة باء. لا كأنه هو التقى فيهم لأول مرة ويلا اعطوني كل واحد الاوكي، مثل مجلس الشعب تبعنا انه يعني موافق خلص. الامر الاخر اللي لفت نظري هو اختيار بوتين للتوقيت الساعة. يعني الساعة كانت بعد منتصف الليل، وكأنه يعني المعني بهذا الاجتماع والاعتراف بالانفصاليين جاء بعد الساعة 2:30 بعد منتصف الليل. معناها كل الجلسة وكل المشهد هو معد لأمريكا. مشان يكون الوقت عندها مناسب، مشان تلحق يعني تتصاعد التصريحات، لأنه كان نهار في أمريكا أو مساء يعني، وإعطاء فرصة لانعقاد مجلس الأمن. يعني عقدوا جلسة خاصة لما يحصل في أوكرانيا وللموقف الأخير لبوتين. طيب أنت معناها مانك عامل هذا الاجتماع وهذا البث المباشر والاعتراف
بالانفصاليين من أجل الروس والأوكرانيين أو الأوروبيين بشكل عام. لا، أنت عم تخاطب أمريكا، يعني ما انك شايف هدول إذن في اتفاق ضمني بينك وبين أمريكا. أنا شايف المشهد من هاي الزاوية كاحتمال وارد. أنا أضعه يعني بند 1، بند 2، بند 3. بدنا ناخذ بكل البنود. ما ممكن إحنا نفكر بقضية واحدة، وإحنا نعرف الغرب لما يخطط يعني بده يضرب 50 عصفور بحجرة، ما يكتفي بعصفور بحجرة. يدخل على الخط موضوع الغاز توقيت هذا التصعيد وهذا الموقف الروسي هو التوقيت المقصود فيه تهديد أوروبا بالبرد وبقطع الغاز، وخاصة أنه الغاز اللي يغذي أوروبا يمر عن طريق أوكرانيا. فإذا كانت أوكرانيا هي ساحة الحرب المفترضة، فأكيد يعني إمدادات الغاز راح تعاني، فراح يرفع أسعار كثير من السلع بأوروبا بما فيها التدفئة والكهرباء والمواصلات إلى آخره. فالتهديد إذن لأوروبا هذا احتمال. في احتمال آخر هو، وأنا كتبت مقالة العام الماضي مناسبتها، يمكن مر عليها سنة كاملة. كتبت يومها أنه المستنقع السوري اللي ورطوا في روسيا للدخول إلى سوريا واستباحة الدم السوري، الهدف هو تفكيك الاتحاد الروسي. أعتقد أن بوتين تلمس هذا الفخ، وعرفان أنه هو مستهدف الاتحاد الروسي بالتفكيك، مثل ما الغرب فكك الاتحاد السوفيتي. فالخطوة التالية هي تفكيك الاتحاد الروسي. فممكن هو لجأ للاستيلاء على القرم. هذا أعطى يعني مد بعمر الاتحاد الروسي من 2014 لليوم، مقابل السكوت عن القرم. أعتقد هذا هو اللي تم، يعني طلبوا منه تثبيت وحماية والدفاع عن نظام بشار البهرزي، خدمة لإسرائيل مقابل سكوتهم على القرم. الآن بعد ما تم تدمير سوريا ما عاد في قلق. أعتقد أنه وصل دور روسيا إلى نهاياته في سوريا، فتلمس أو أحس أنه هو جاء دور افتعال المشاكل مع روسيا. فممكن الهدف هو تفكيك الاتحاد الروسي. فبدأ هو يصعد. وضعوه بخانة، يعني بصراحة في مكان ما هو الخيارين صعبين، يعني أمران أحلاهما مر. فإن اجتاح أوكرانيا مصيبة، وإن ننسحب وسحب قواته أيضا في خذلان له ومصيبة أخرى اقتصادية. في احتمال آخر، يعني لا أستبعد، يعني السنتين الأخيرتين اللي حصل فيها الكورونا اللي دفعت ثمنها أمريكا، يعني من العام الماضي الإحصائية أن أكثر من 100,000 أمريكي ماتوا بسبب كورونا، وفقدوا عشرات الملايين وظائفهم بسبب كورونا. إضافة لذلك حادثة جورج فلويد، والكل يتذكرها، كان رد الفعل اللي حاصل على مقتل جورج فلويد من قبل الشرطة الأمريكية
كان في على ما يبدو دوائر تريد توظف هذا الحدث وأججته وصعدته، وصار في مظاهرات عارمة بكل الولايات الأمريكية، ووصلت المظاهرات إلى بريطانيا وفي وسط لندن. كان في أيادي تحاول أنه تأجج هذا الحدث لغايات ربما كان فيها نوع من تهديد وحدة الولايات المتحدة الأمريكية. أكثر شيء أنا أثار يعني انتباهي هو الطلب الصيني من الشعب الصيني. منذ عدة شهور طلبت الحكومة الصينية من الشعب الصيني أن يتزودوا بالمؤن من دون ما تعطيهم أي سبب، يعني من دون شرح أي سبب، أنه أعطت نصائح لشعبها أنه عليكم بشراء المواد الغذائية وتخزينها في البيوت. كل هذا يجعلني أقول أن الاستعصاء الدولي نتيجة الحرب الوحشية على سوريا وعلى الشعب العربي في كل من العراق وسوريا بما فيها لبنان واليمن وأيضا ليبيا، وصلوا إلى مرحلة أيقنوا أن هذه المنطقة قد تنفجر في أي لحظة ولا يمكن التحكم بما سيحصل، لأن الحقائق تكشفت لكل شعوب المنطقة، واكتشفوا حجم التآمر على الأمة العربية والإسلامية بهذه المنطقة من كل الأطراف. الكل طلع عدو لهذه الأمة، ما في إن صديق. والصحوة موجودة، والشعب العربي عرف أنه هو المستهدف بمستقبله وبأولاده وبأرضه وبوجوده وبدينه وبعقيدته وبلغته. احتمال الانفجار بأي لحظة بعد ما انكشف الغطاء عن كل الحكام بأنهم عملاء ووكلاء عينهم الغرب. فهذا اللي خايفين منه، يحاولوا إشاحة الأضواء عن هذه المنطقة. ربما في شيء يدبر لهذه المنطقة آخر، الله أعلم، الأيام القادمة ستكشف. ولكن أنا بس أريد أختم أنه الدم السوري سيدفع ثمنه كل من تلطخ بهذا الدم. ومثل ما بشار البهرزي سمى المناطق التي كان يسيطر عليها من كل سوريا سماها سوريا المفيدة، أعتقد أن بوتين أيضا سيتعرض لتفكك الاتحاد الروسي وسيعود إلى روسيا المفيدة، وعلى الباغي تدور الدوائر. وبإذن الله نشهد يعني انحسار هذا الوحش الروسي، والأيام القادمة ستكشف أن بوتين قد تم شيطنته، قد تم وصفه بالجنون، تمهيد لتفكيك الاتحاد الروسي بإذن الله. الآن على الشعب السوري أن يلتقط هذه اللحظة، الفرصة الذهبية، كي يستعيد سوريا المخطوفة من براثن هذا الوحش الروسي، وطرد الميليشيات والقاعدة حميميم وفي طرطوس، طرد الروس وطرد الإيرانيين وطرد حزب الشيطان اللبناني، وإسقاط هذا النظام العميل الخائن، واستعادة سوريا الجديدة، سوريا الحرية والعدالة، سوريا للجميع. طابت أوقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.